من اللسان وبيرجع بالظبط. لوضعه الطبيعي، مش بالظبط. هيأثر على حركته او بالظبط. بنبعت كتير للاطباء الاسنان التجميل، عشان ما بين قبل سن 11 سنه، قبل ما تكون اللحامات اكتملت اللي جوه الاسنان تقفل، اللبنيه او التبديل، عمليه التبديل. بيوسعوا الفك العلوي، فبالطريقه دي بيوسع كمان الانف، فبيمنع الشخير في المستقبل كمان. فالاطفال دول بنلحقهم من هم صغيرين، ونعمل لهم كل الانفستيجيشنز الممكنه، عشان مش بس عشان نوقف الشخير في السن ده، عشان نتفادى الشخير اللي هيجي بعدين بقى في سن كبير، وده هيتعبنا جدا. اكيد. السمنه هل ليها دور او عامل لما يكون الطفل في هذه المرحله اكبر او وزنه اكبر من الوزن الطبيعي، هل ممكن يبقى عرضه برضو للاصابه بده؟ السمنه مهمه جدا. ليه؟ السمنه بتوسع، بتزود طبقه الدهون اللي حوالين الرقبه، وبتضيق مجرى التنفس، وبتعمل برضو شويه ليونه او رخوه في العضلات بتاعت البلعوم. فالسمنه من ضمن برضو الحاجات اللي بتخلينا نعمل اختبار نوم بدري. ليه؟ لان ساعات لما بنشيل اللوز واللحميه في طفل عنده سمنه، بيفضل برضو يعاني من الشخير، وساعات بنحتاج ان احنا نديله حاجات اضافيه. انما ميزه السمنه في الاطفال انها مؤقته جدا، يعني انه مفيش ممكن طفل التعامل معاها بالزبط. من خلال نظام غذائي، وان هو تغذيه سليمه وصحيه بالزبط. ممكن يتجاوز ممكن، المرحله او دي. هو الطفل اللي هايبر حركته عاليه جدا، فممكن يخس بسهوله مجرد ان احنا نصلح له الدايت. الكبار هي المشكله طبعا، المشكله طبعا ان هم يقدروا يتغلبوا عليها.